مرحبا بكم في حلقة جديدة مع ضيف جديد اللي معنا اليوم وعمر بلغيتي باسيوني دو لا لوجيستيك اللي بغي يبارطاجي معنا لو باركور ديالو وشنو كيدير اكطويلمون. هذه حلقة جديدة اللي غادي نستافدوا منها ان شاء الله مع ضيف جديد. وزعما الناس اللي كيتفرجوا في لي فيديو ما ينساوش انهم يبارطاجيو مع الناس اللي كيعرفوا، يدخلوا يتابونا ويخليو لنا لي كومونتير على اي حاجه لي كيسيون يوتيوب. راه عمر ان شاء الله يقدر هو يدخل ويجاوبكم. وتابوناو في الانستغرام وفي لاباج فيسبوك. كومسا حنا درنا هاد لي لايف باش يكون زعما الاخذ ورد ما بيننا وما بين الشباب اللي عنده شي كيسيون ولا اللي عنده شي حاجه يطرحها علينا باش يكون واحد الاخذ ورد ونهضروا بزاف في هاد الدومين هذا اللي هو ديال لا لوجيستيك باش تكون زعما الاستفاده عامه. مرحبا بك السي عمر. ميرسي بوكو خويا، صباحكم كي داير؟ صحه لاباس كلشي مزيان؟ ميرسي بوكو بوغ cette invitation. ان شاء الله في هذا البوست كافي اللي غنحاول ان شاء الله نبارطاجيو فيها انصومبل الباركور ديالي لي اكاديميك ان شاء الله ديال الديبي من المدرسه حتى اليوم كو جوك في البوست ريسبونسابل لوجيستيك. بون جو مو بريزونت عمر الازهر بلغيتي، اجي 27 ans، ولد كازا ولد الدار البيضاء. قريت في ليسي حسن 2، خديت الباك ديالي في 2012 افيك مونسيون اوبسيون فيزيك شيمي. من بعد جو مي سوي شوازي لو في بي تي بوغ باش نقرا لا لوجيستيك في ليطابليسمون ديال لوجيستيك ايسي سور كازا. دونك سيتي با ان شوا بيرسونيل، كان كيقرا لي واحد السيت الله يجزيه بخير هو اللي كان كيقول لي شوف لافنيغ ديال المغرب سي لا لوجيستيك ان شاء الله. ديك الساعه ديك ليبوك كانت لانفورماتيك كانت هي البوز، هي كلشي كيدير لانفورماتيك والديفلوبمون. دونك هو كان نصحني قال لي شوف لا لوجيستيك، مشيت درت دي روشيرش عليها، عرفت باللي ديك الساعه كنعرف لا لوجيستيك غير كاميوات هز حط كاميوات لي لوجيستيك بور موا ترونسبور اللي قلتي اللي كيكون شنو داكشي ديال الترونسبور هو هذاك اسيدي. قريت فيها عامين، خديت الدبلوم ديالي في المصاريف وفي لي سيركونستانس الظروف اللي كانت عندي. جي بريفيري باش دانتيغري الدومين بروفيسيونيل. اول اكسبيريونس كانت عندي بروفيسيونيل سيتي شي جومي.ma. الحمد لله. وصراحه لو بليز امبورطون في هذا الشيء سي كو في الدومين ما يافي با ان شوماج، يعني غير شديت الدبلوم ابري ان موا جو بونس لقيت لو بروميي بولو. جي باسي ان انتروتيان شي جومي.ma وجاب الله تيسير الحمد لله. وباقي كنعقل مزيان. كانت وقعت لي واحد الواقعه زوينه، سي كو ديك الساعه في الدبلوم كنت كنبوستولي تقريبا يوميا، ومع 7 الصباح غادي نمشيو باش نصليو صلاه العيد. حليت بيسي قلت غنبوستولي، جي تروفي اون انونس ديك الساعه بيبليي مع 5 الصباح فيها نو سوم لا ريشيرش دي ريسبونسابل لوجيستيك ou bien des techniciens لوجيستيك. وجي بوستولي وجاب الله تيسير سبحان الله. والغد لي وصلني جيتي كونفوكي باغ ان اس ام اس باش بور باسي لونتروتيان. ما كنتش كنتيا وما كنتش كنعرف باللي ما كنتش كنصحاب باللي باش عارف باللي كاين دي زوكازيون كيدوزو من حدانا، وما ديك الساعه كان لوفر كان زيرو في كاين تري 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 امبورطون باش تكون تبوستولي من الناس الاولين في لوفر، باسكو الريكروتور ما كيقدرش كيوصل بزاف ديال لي زوفر يقرا كلشي بزاف. داكشي علاش كنقولوا ديما لي جون ملي تكونوا كتقلبوا على شي امبلوا ولا شي حاجه، خليكم دائما كونيكتي، دائما اكتيف. ديما اكتيف، حيت كاين حتى واحد لانكونفينيون سي كو لو بروفيل كيكون في شكل والناس كتبوستولي فيه واخا بعيد عليها كتبوستولي. دونك الحمد لله جاب الله تيسير. كان العيد الكبير جو مابيل تري بيان، كان ثاني عيد وكان سور كازا، ما كانش نعلم كازا كتخوى في العيد الكبير معروفه كتخوى. وكنت مشيت بالموطور ديالي وما لقيتش فين نحط الموطور. مالغري صح حطيته قدام داك ليمابل، قلت شوف غنطلع ندوز اونتروتيان، بقى الموطور تبارك الله ما بقاش، تخلفوا الخدمه ان شاء الله. الحمد لله جي بيان باسي لونتروتيان. heureusement كنت جي بيان بريباري لونتروتيان. مسائل هادشي علاش الانسان خاصو يكون ديما بري d'adapter le CV avec le poste, avec l'offre que tu as postulé فيه. ما كاينش ان سي في ستاندار، خاص الانسان ديما ادابتي السي في ديالو حساب لوفر اللي بوستولي فيه، ويكون موجد لي زونتروتيان. لحقاش بارفوا كيجيو دي زوكازيون خاصك تماركيها كيف كيقول، ما خاصكش تراطيها. مع تيسير الله كاين، ولكن الانسان خاصو يدير ليفور ديالو.
دونك دوز انتروتيان قال لي كتعرف جوميا بوينت ما قلت بيان سور ديما كنكوموندي منا ديما انا عمرني اشتريت من جوميا بيان سور جوميا معروف جوميا لي كوموند سيغ انترنت اي كوميرس الدومين باقي جديد في البلاد قلت لي ديما حتى parfois les recruteurs ont besoin des personnes qui sont motivées اللي كيقول لك غير كذب عليا ولكن غير يبين ليا بلي راه باغي كيحس بك هو كيحس بك كيعرف هذاك اللي باغي هذيك الخدمه بزاف صراحه وكاين اللي غير جاي كيدوز هاد لا كاليتي صراحه دوز بها بليزيور انتروتيان و جي تروفي بليزيور بوست دومبلوا في لا لوجيستيك اللي كانت كتعاونني كثير اكاديميك وبروفيسيونيل كينفعني حتى هو كاين في السي في راه سي نورمال يعيط لك ماشي غير هكاك راه شاف السي في ديالو ولكن lors de l'entretien كيشوف que tu es motivé que tu es intéressé par le poste كيشوف كيلكان اللي باغي يتحرك اللي ديناميك باغي البوست ماشي كيجي كيدوز معاه كيقول لي كيبان لي السيد راه ناعس لونتروتيان ناعس السيد كيبان لي ان با د فالور اجوتي لونتربريز عنده هذا هو لا ديفيرونس اونتر لي كونديدا اللي كتكون يعني كيكون واحد فيه شويه ديال الدوره هو اللي كيتخاد الاخرين كيكونوا كاملين بحال سوا دي موتيفي سوا باغي غير يخدم ما عارفش اش باغي يخدم سوا غير جاي باغي يخدم صافي لا راه بغينا نخلصوا واحد اللي غادي يعاوننا في لوبجيكتيف واللي غادي يزيدنا اون فالور اجوتي ودي بزاف د الحوايج دونك هاد الحوايج ما كيدخلوا في السوفت سكيلز واللي بزاف الناس كيسحبوا غير الا صايتي سيفي عندك ديبلوم ما غتخدم لا خاص يكون فيك دي زافونتاج اخرين اللي ما كاينينش في اي واحد باش الانسان يسوى باش انايا نقدر نكون احسن من واحد اخر هاد لي شوز فيستيمونتير ابيمون لي لونغ دي ديبلوم سوا في البيروتيك شي حاجه كومبليمونتير باش تكملها اللي غتحاول تعطيك بليس دافونتاج بور اتر سيليكسيوني بارمي لي كانديدا كامل اللي دافعين داكور واحد لا كيسيون ملي tu as reçu l'email ديال جاو سي ان اس ام اس سي ان اس ام quand tu as reçu l'SMS ديال جوميا شنو مشيتي وجدتي كان عندك ديجا الوقت باش توجد ولا ما كانش عندك الوقت نقول لك نورمالمون جي بوسي نهار العيد مع 7 الصباح سديت البيسي مشيت لطلعت العيد دوز العيد بخير وعلى خير لو لون ماشي 12 في كونتوني ديالو كوم كوا مسيو الانسان البلغيتي عموما vous êtes convoqué à passer un entretien à 17h à l'adresse فلانيه. D'accord. C'était même pas Jumia directement, c'était un bureau de recrutement qui m'a convoqué pour passer. C'est lui qui fait la sélection des agents logistiques du XR. Et pour فلاش عيط لي انا j'ai pensé que c'était un offre comme CDD alors que c'était CDI من départ. غير le bureau هو كيتكلف بالريكروتمون. alors في ديك الوقيته وصلنا لي اس ام اس مع 12 وما شفتوش راك عارف العيد وتماره قلت ما كاين لا عيط ما وصلنا لا مايل لا والو بورطون كنبقى حاط غير لابواط ديال لابواط ميل الاس ام اس ما رديتش البال التليفون بقى هكاك التليفون حتى 4 العشيه كنقلب كنقول قال شي واحد بارك لي العيد عارف ديك الميساج ديال مبروك العيد كي دوارتكم اللعيبات بورطون كنلقى الميساج ديالي كنلقى الميساج اس ام اس ديالهم في فلان vous êtes convoqué à passer l'entretien. J'avais une heure من الوقت اللي شفت فيه الاس ام اس الوقت الانتروتيان غير ان كا براتيك ديال لا لوجيستيك الله العظيم شوف خاصك نوض تلبس توجد راسك شوف ça se pratique في la vie quotidienne ديالنا avant de la pratiquer في l'entreprise. المهم اول حاجه بوندون هذيك الساعه فكرت في حاجه وحده كان ديجا عندي السي في مقاد هزيتو في كليب مشيت كنقلب على سيبر امبريميت السي في ديالي وكنت محسن ما والو حسنت وجاني الحجام بالزربه جي امبريمي لو سي في يدورون هذاك لو تراجي بين دارنا وبين لوندروا فين غندوز انتروتيان غادي بالموطور وكان جو ريبيت كنريبيتي السي في ديالي بريزونطاسيون كنعاود شنو نقول شنو ما نقولش هذه صافي الحمد لله هادشي اللي بريباريت صراحه حاولت نلبس مزيان مشيت حسنت وجهي بالزربه امبريميت السي في ديالي وديتو معايا وحاولت نقول ليه باللي راه ما مالغري سا حاولت نقول ليه باللي راه شوف راه ما شفتش السيناريو ديالك بكري وهذه شنو وقع جيتي امبرسيوني باغ باللي راه نتوما خدامين اصلا نهار ثاني عيد راه ما شاء الله عليكم خدامين ثاني عيد صافي راكم فوزيت بروفيسيونيل وعارفين شنو كديروا ما عندكش وقت اللي كتضيعوا. المهم لو ريكروتور عجبته ما شاء الله
كاش كتعرف جوميا كي بيان سور كنعرف جوميا تاع الجوميا ان شاء الله جي ريباسي ان دوزيام انتروتيان صافي جيت ريكروتي بديت ديريكتومون بديت ديك الساعه جي انتيغري لوجيستيك بديت في ان وير هاوس كبير شي جوميا بويما قبل من الوير هاوس خاصنا نقولوا للشباب شحال بعدا خلصوك ديك الساعه ما نكذبش عليك عرفتي بقى قرا عليها مزيان صراحه كنا انسان مروح قال راسو هادي 1 2 1 ثاني انا باغي نبدا كيبقى عندك البليز امبورطون عندك هو تبدا دانتيغري دو بروفيسيونيل ديك الساعه كتشوف الصالير ماشي مشكل الوغ كو ماشي مشكل تقدر تكون يلاه بادي وتطلب الصالير ماشي مشكل راه الصالير كيختلف من شركه لشركه البورتفوي ديال الصالير كل شركه وكيفاش عندها على حسب المويان على حسب لي فالور اللي عندها هي كيفاش كتشوف البيرسونيل ديالها اسكيل دون بليس دامبورطونس الريسورس هيومان ولا لا غير واحد الحاجه اونتر بارونتيز بغيت نقولها بعض الخطرات كنشوف في سميتو في لي زوفر دومبلوا هي دي سوسيتي كيطلبوا لك باك بلس 5 افيك 4 ans لي 5 ans ديكسبيريونس وكيحط لك في لو سالير كيحط لك 3500 ولا 4000 ديال ان سالير مينابل صراحه انا هادي جو سوي كونتر شي واحد اللي بان لي بحال هاد لوفر هادي يبوستولي ليها راه كيطيح من قيمته كيطيح من قيمه لو ديبلوم اللي هاز منها كيطيح من القيمه ديال لي كوليك ديالو وديال كاع الناس اللي كيقراو في لا لوجيستيك بحال هاد لي زوفر هادو الشباب ما تبقاوش تدفعوا ليهم كاع جو بريفير جي ان باك بلس 5 جو بريفير دو باسي ان ستاج بري اونبوش ولا نمشي نتعلم فيه كوم ستاجير ماشي مشكل ياك على بلاص دو اتر ريكروتي افيك ان سالير مينابل 3500 درهم 3000 درهم 2500 ونقول راه كنتعلم لا واخا كتعلم نمشي نتعلم اون طونك ستاجير اليوم لا حيدوا هذيك ديروا لينا ستاج بري اونبوش ستاج ريمونيري 2500 ماشي دي ريكروتي افيك 2500 3000 درهم شوم حيت عرفتي علاش دابا انت اوكي بغيتي يا سيدي تتعلم وبغيتي تدخل معاهم لهاد لا سوسيتي ب 3500 ولا ب 4000 درهم ملي غادي تدخل غادي تبدا اول حاجه غادي تبدا تسمع الناس اللي كانوا كيقراو معاك ولا الناس اللي عندهم باك بلس 5 عندهم دي صالير ديال 8000 7000 درهم 8000 درهم انسي دو دي موتيفيو بزاف تولي ديموتيفي هذه اول حاجه ثاني حاجه ها انت صافي طلع لك الدم بغيتي تمشي لأون اوتر سوسيتي غادي يقول لك شحال كنتي كتخلص غادي تقول لي 3500 لو ريكروتور في العقل ديالو غادي يقول لك هذا نعطيه 5000 درهم راه غادي يكون ناشط راه هذه هي الصراحه اكزاكتومون صح ما غايجيش انت كتخلص 3500 وغادي تجي لعندو غادي يعطيك 9000 درهم علاش هذوك لي ديرني سالير غولفي ديالو كيلعب دور كبير حتى في اونتروتيان ديال بغيتي تبدل شي خدمه صراحه كونسيرنون جوميا كنت بديت في لو 15 تقريبا بديت معاهم لو 28 داز لو سالير وصلتني شي 2500 درهم كنقول ما يمكنش هاد الناس غلطوا انا خدمت 15 يوم ما يمكنش هاد الناس راه غلطوا ملي جيت نسول على السالير فغي لقيتو شي 4500 تقريبا 500 درهم صراحه تعلمت معاهم بزاف د الحوايج وكان واحد لونفيرونمون اغريابل وفاميليال صراحه اللي زوين كانوا فيها غير لي جون بحال شكل لي سونتر دابيل ولكن دو كاليتي كانوا يلا بادين دو كاليتي من بعد يلا بادين ويلا بداو كيغوكروتيو صح كان سيرفيس دو كاليتي صراحه من بعد خويا من بعد عام شي جوميا بايما جي بونسا كونتيني مي زيتود قلت ما يمكنش نبقى افيك ان باك بلس 2 شوي كيلكان كي موتيفي خاصني اون باراليل بغيت ليكسبيريونس بغيت لو سافوار غادي نمشي نكمل قرايتي j'ai trouvé une formation chez le ST de Casa كانت une formation continue اللي قريتها اون ويكاند تقريبا شي 30000 درهم قريت فيها ليسونس ديالي وماناجمنت دي بروسيس لوجيستيك وكنشجع اي واحد صراحه باش يقرا ويخدم ما كاينش مشكل بالنسبه اللي عند لي مويان دو بريفيرونس يبقى يقرا يدوز ستاج والحاجه الخدمه جايه خدمه كيف كنقولوا ملاقيه مع العمر خدام ان شاء الله حتى 60 عام وتفوت 60 عام دونك الانسان يبروفيتي من حياته الحمد لله راه غيوصل ولكن مالوغوزمون في المغرب باقي كيعترفوا باللي اون سوي ان سيستم فرونسي في المغرب دونك باقي كيعترفوا بالدبلوم هو الاول باش الدبلوم هو هذيك لاكلي اللي كيخلي ملي كتلقى لي زوفر دومبلوا ملي اول حاجه حيت هو ما تعرفش لي كاليتي ديالك واش بصح ماشي بصح واش تكذب ما تكذبش فهمتي حيت حتى هذه القضيه كاين بزاف اللي تيكذبوا في لي سي في ديالو
يكتبوا في لي سي في ديالهم كيديروا دي زيكسبيريونس اللي ما عندهمش وهادي ولو ريكروتور ما كياخذش بعين الاعتبار السي في اون ميم طون وملي كيدخل لا سوسيتي كيلقى هذيك لا بيرسون ما عندهاش كاع هذوك لي لي كاليتي اللي عندها اللي كانوا اللي كاتب في السي في صح. دوكو كيفضلوا انه ديجا يكون عنده هذاك لو ديبلوم ديجا اللي مطلوب سواء ان باك بلس 2 باك بلس 3 ولا باك بلس 5 عاد كيخليوك بعدا غير دوز هذاك لونتروتيان كيعاونك عاوتاني لو ديبلوم عاوتاني باش تطلع باغ اكزومبل الا كنتي خدام في شي حاجه كتولي دوز لي كونكور سورتو في ليطا كيخليك باش دوز لي كونكور باش تطلع عاوتاني في لي زيشيل كيعاون لو ديبلوم ديما تيعاون لا بيرسون سيلون ما اكسبيريونس. واحد القضيه كانت على لي ريكروتور بزاف اللي كنت عارفها واللي بزاف الناس يقدروا يكونوا عارفينها سيكو في المغرب كانت لو في بي تي لا فورمي دي انا منهم الى فورمي دي ريسبونسابل ديكسبلوطاسيون لوجيستيك يعني 2 ans كتقرا لوجيستيك ديال الدوبي كتقرا فيها من البدايه حتى الاخر كتقرا اللوجيستيك وداخله فيها شويه كونطابيليتي وشويه ديال وكاين غالبا لاشين لوجيستيك دو ا زد الريسبسيون الاكسبيديسيون ستوكاج وكلشي. هاد لا فورماسيون نورمالمون كانت كتقرا في عامين ياك واللي تقريبا لي ميم موديول كانوا كيتقراو في الماستر ام 1 ام 2 في لافاك. نعم حيت لا بلوبار ديال لي زونيفرسيتي ايسي او ماروك كانت كتجيب ناس ايكونومي ولا شي دومين ولا مات ولا شي حاجه حتى الماستر في اللوجيستيك. اون باراليل مع هذوك لي موديول اللي كيقرا شويه لوجيستيك وكيقرا مع دوطخ موديول. دونك لي ريكروتور كانوا على بلاص دو ريكروتي دي باك بلس 5 ولا دي ماستر ان لوجيستيك كاين كيكون مشكل. لو ريكروتور il préfère de recruter parfois des responsables logistiques lauréats de l'OFPPT spécialisés في logistique à la place de recruter des masters en logistique يقول لك هذا كيتقام عليه الخص alors que عنده الميتشي. واحد الحاجه il faut bien la signaler هو ان الناس اللي عندهم باك بلس 2 عندهم لا شونس باش يلقاو الخدمه اكثر من لي باك بلس 5. هذه راه سي اون ريغل جينيرال اللي عنده باك بلس 2 سورتو في لو اف بي بي حتى لا استراتيجي دارت هكاك بوغ فورمي بوغ اوكوبي واحد لو بوست في دومين بروفيسيونيل. سورتو دابا ولاو بزاف ديال الشركات العالميه كيجيو للمغرب كو سا سوا رونو كو سا سوا بيجو لي سوسيتي ديال لايرونوتيك بزاف ديال لي سوسيتي الكبار دخلوا للمغرب خاصهم اليد العامله اللي فورمي. داكشي علاش لا استراتيجي ديال سا ماجيستي وديال الدوله كانت باش يعطيو واحد الدفعه جديده لكاع مراكز التكوين في المغرب. وراه تبارك الله شوف دابا انا كنشوف دابا لو اف بي بي تي ديال 2020 2019 مع لو اف بي ماشي هي 5 ans راه سي با لا ميم شوز كو سا لي فورماسيون في لي موديول في سميتو في لا ريانيماسيون ديال الدومين كله لي ديبلوم لي ستاج اللي كيدوزو حتى المراكز نفسهم نقاو ولاو نقيين ولا وليت كتشوف مراكز زعما في كاع المدن اللي مراكز واعرين. وواحد الحاجه اخرى اللي لاحظت هو ان الا لاحظتي نتايا هذوك المراكز كيحطوهم في شي بلايص وكيديروا فيهم دي ديبلوم اللي كيهموا هذيك المنطقه. هذا شوف كتمشي الاسفي كتلقى دي اللي متخصصين باغ اكزومبل في لابيش. كتمشي للمكناس كتلقى ديال الزراعه. كتمشي للشمال كتلقى ولا كازا كتلقى عاوتاني في هذاك الشيء الاندستريال. كتمشي باغ اكزومبل المدينه اللي مينيير بحال خريبكا ولا هذه كتلقاهم كيفورميو الناس بشي حوايج اللي عندهم علاقه مع لو سي بي انسي دو سويت. هذا هو لوبجيكتيف ديال البروجي ديال لي سي ام سي اللي كان سيدنا ان شاء الله الحمد لله عطى الانطلاق ديال البروجي ديالو اللي خدام فيه دابا لوفيس ديسي 2024 بداو لا كونستركسيون دي سي ام سي سو سون دي سيتي دو فورماسيون اللي الحمد لله اللي غادي يكونوا سولون هذا لوبجيكتيف هذا يعني شاك ريجيون فيها على حساب لي زونتربريز اللي فيها وعلى حساب شنو اللي فيها واش الصناعه واش لابيش واش دونك غادي يديروا دي فورماسيون دي سيتي دو فورماسيون يكونوا فيهم كل شيء فيهم لي سال دو سبور فيهم كل شيء اللي غادي يجي سي ستاجير يجي يبقى تماك 2 ans ويقرا يتفورما كاين حتى دي زاتولي كلشي يعني لونتربريز واحد فورماسيون اللي من تما غادي يخرج لونتربريز غيخرج في واحد لونفيرونمون من ديبار لا فورماسيون مولف في الدومين بروفيسيونيل
ان شاء الله غادي تكون دفعه كبيره ان شاء الله للمغرب ان شاء الله. دونك دوزتي خدمتي في جوميا، من بعد قررتي انك تخدم، انك تقرا، كان عندك عاوتاني لو شوا ما بين الاوديو فيزوال جو بونس لا كان عندي لو شوا في بين الاوديو فيزيوال لا لوجيستيك ديال الديبي مني بغيت انتيغري لوفيس. دونك جافي لو شوا انتر الاوديو فيزيوال لا لوجيستيك. عملت بالكونساي ديال البروف ديالي الله يجزيه بخير في النهار، ودرت اخويا لا لوجيستيك الحمد لله وما ندمتش عليها صراحه، ما ندمتش عليها الحمد لله. سيتي ان بون شوا. j'ai intégré Jumia après un an de travail chez Jumia PMA. قررت انني نكمل قرايتي، دخلت لو اس دي كازا كنقرا في الويكاند. j'ai préparé une licence en parallèle. je me tombé في واحد l'annonce je me rappelle très bien في الوظيفه.ma. لقيت واحد l'annonce ديال واحد الكونكور qui était reporté. ils étaient besoin d'un responsable logistique d'une formation bac plus de logistique avec minimum un an d'expérience. donc سبحان الله كان عندي هاد لو بوست فصلوه على قبلك لي خيتر كانوا عندي. وعرفتي ايماجين ما عمرني في حياتي دخلت الوظيفه هذيك الساعه ما كنتش كنفكر شنو هي الوظيفه، شي حاجه مريح في الخدمه. لقيت لو بوست لقيته اديكوا داكشي اللي عندي، لو بروفيل اللي عندي لقيته غوبورتي. شفت قريته مسائل. وحاجه اخرى كان معي واحد السيد فاش دخلت الجوميا كانوا خاصهم دو ترو بيرسون ودخلت معايا بزاف الناس كانوا كيقراو معايا. دونك كيقول لك فاش شافوني مزيان ومسائل قال لك شوف انت شويه بون بروفيل واش كتعرف شي ناس بحالك؟ قلت لهم بيان سور كاينين الدراري بحالي. دونك هنا كيكون لامبورطونس ديال الريزوطاج، انك تكون تقول للناس بلي راك انت كتقلب على خدمه بعدا. الانسان يحطك في بالك بلي راه انت فريمون كتقلب على خدمه باش بون كتفكرت فيها كتقلب على خدمه راه نشوف نعيطوا لي. دونك دخلت معايا جوج ديال الدراري صحابي دخلنا معاهم خدموا معايا. وفاش وصل داك الكونكور لقيتو جي امبريمي لو كونكور اللي كاين. عطيت للدراري صحابي قلت لهم ها نتوما خاصهم واحد اون فا طونتي لا شونس كاملين غادي نمشيو ندفعوا واللي جابها مع اللي ايماجين خويا يونس سي كو لي دو بيرسون قال لك باللي ما يمكنش باغيين واحد هذا البوست معطي مبيو راه حنا كيقولوا واحد الكرام ما عرفش شكون غادي يديها صافي هذا غيعمر بنا لوفر صافي. ايماجين عطيتهم داك الشيء قلت لهم شوفوا دفعوا ومشيت دفعت اكزاكتومون مشيت دفعت. و هوروزمون ايماجين ديك لورغانيزم اللي دفعت لي صافي لا دفعت ليه باردون لقيت لورغانيزم فاش قلبت لقيتو غير حدايا في سميتو كي سابيل لا غاي اف سي سي اون ريجي اوتونوم تابعه لوزاره الداخليه ديال لونتربريز في لي دونغي اليمونتير. ولقيتو غير حدايا في سباته وما عارفوش انايا عمرني سمعت عليه. قلت الله سي لوكازيون خدمه قريبه للدار ولوفر ديال الدوله مزيانه نشوف. جي بوستولي جاتني الكونفوكاسيون دوزت جاب الله تيسي دوزت اونتروتيان جاب من بعد خدمت في ليطا. والله العظيم شوف انا عندي ان دوبل نو جو مابيل عمر الازهر البلغيتي. وفاش تلاحقت لي ريزولطا قسما بالله الا سمعتها بحال ما قال لك باينه غير من سميتو راه باينه زعما راه معزول راه عاطي الفلوس ولا شي معارف ولا شي حاجه. قسما بالله الا ما عندي غير الله ورضة الوالدين. راه لا معاك غير الله راه معاك كلشي. باش تعرف الانسان عمره يحقر راسو الانسان يتوكل على الله ويدفع فهمتيني يدفع ويحاول يديكورتيكي المسائل يديكورتيكي لانونس ويدفع ويجيب الله تيسير ان شاء الله. بريباري الكونكور يدير كيك زيكزارسيس هكا يحاول يقرا على الاورغانيزم